السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نشارك معكم واحد القويلبات الصراحة اللي زوينين بزاف وغادي ينفعوكم بالنسبة للناس اللي كيعانيو، واخا انا نعطيك، اللي كيعانيو من الافرازات المهبليه، يعني ديك الرائحة اللي كتخرج وداك الماء او الحكه. فهادو كيصلحوا، يعني بالتجربة ديالي جربتها، كيصلحوا لهاد الشيء اللي ذكرت دابا. الاسم ديالهم كيف ما كتشوفوا هما فلاجيل، بالنسبة للنساء فقط يقدروا يستعملوهم. صراحة كتستعمليهم غير واحد السيمانه، نقولوا حنا غير 5 ايام، راه كتلاحظي الفرق. يعني في الليل ملي كتجي تنعسي راه كتعملي واحد. ومازال غادي نشارك معكم ان شاء الله واحد الكينه حتى هي كتشربي غير وحده فقط، كتعمل غير شي كدا و20 درهم، شي حاجة و20 درهم. يا ربي، كتشربي وحده فقط، يعني من مور الغدا كتشربيها، عرفتي راه كتحيد لك ديك الحكة اللي كتكون فيك، كتحيد لك ديك الريحه، كتنشفك، يعني فيها بزاف ديال الحاجات. المهم دابا الموضوع ديالنا هما هاد القويلبات هادو، راه ما تخافوش منهم. يعني منين تجيك ديك الحالة فقط، راه ما كيتباعوش غاليين. هادو فلاجيل كما كتشوفوا الاسم ديالهم، انا حاولت نقربهم، هادو راه ما كيخطاونيش. فقط بالنسبة للنساء المتزوجات ها هما. المهم اللي بغات تسكريني هذه السمية ديالهم. انا فقط بالتجربة ديالي قلت نشاركهم مع الناس هكا اللي كيقلبوا. بعض المرات راه كتجي الحالة ما كتقدريش تمشي للطبيب ولا شي حاجه، كتبغي تاخدي غير شي حاجة من ال pharmacien وكتبغي شي حاجة اللي يكون مجربها شي واحد. فانا بالتجربة ديالي يعني غادي نشارك معكم هادو اللي عجبوني بزاف. كينقيو الوالده، كيخليوها تتشعل، كيهبطوا دوك الميكروبات كاملين كيهبطوهم، وكينشفوا، كيحيدوا ديك الريحة الخانزه اللي كتكون كتهود، وداك الماء هو اللي كيكون كيهود. فنتمنى نكون فدتكم، واي سؤال او اي شي حاجة فتقدروا تخليوها ليا في التعليقات ديالكم، تقدروا تكتبوا اي حاجة وانا غادي نجاوبكم ان شاء الله. وما تنساوش اللي عجباتو القناة ويشترك فيها، يفعل الجرس باش يوصلوا الفيديوهات ويوصلوا. بعض المرات راه كنحط غير les shorts يوصلوكم يعني بالاشعارات. فعلوا الاشعارات باش هكذا يوصلكم. ما تنساوش like الفيديو باش تعم الفائده. والى اللقاء الى فيديو، باش ما نطولش لكم، الى فيديو قادم، باش ما نطولش عليكم، قادم ان شاء الله.